السلام عليكم حبابي حباباتي، j'espère que vous allez bien. Bon البنات، البارح j'ai reçu des messages méchants, méchants oui on va dire. Bon c'est pas grave. عبالكم هنا في فرنسا زادوا في كلش، زادوا في كلش. عبالكم électricité دوبلاوه، شوفوا ال paquet cigarettes درك في 12 اورو. الطماطم هذوك اللي كنا نشريوهم même pas 39 سنتيم عام ولا 4 اورو، يعني حوايج بزاف زادوا فيه، فهمت؟ Bon انايا لاموني على الشخشوخه، المرة الاولى درتها 7 euros، après جيت نشوف je m'en sors pas. خرجت مع ناس البارح يخدموا شخشوخه ويخدموا الشيء هذا الكل، سميرة الشاويه وهذاك الشيء كله مايسكا وما نعرفش اسمها هذيك. Donc البنات قالوا لي الشخشوخه elle fait 14 euros، ليل elle fait 16 euros. Donc انا نبيعها 14 اورو، واللي يشري عليها بزاف نخلي له 13 euros، par exemple يشري 3 كيلو ولا 4 كيلو. البنات ن expliquer لكم le problème تاعي. شوف انا عندي un 5، donc ولادي كانوا صغار بكري ما شاء الله، درك كبارو، كل واحد تزوج، كل واحد بالولاد تاعو، ربي يعيشهم وربي يحفظهم ان شاء الله. كل واحد لاتي بالمشاكل تاعو، واحد ما ولاتي بواحد نقول لكم. Donc انا الدار هديه كبيرة عليا، خاصني نخرج من هنايا، من هنا من ال F5 هديه، je prends juste un 9 2 pour que je m'en sors، sinon je peux pas. انا je touche l'AAH 900 اورو، وين راح تروح؟ تروح للكرا وتروح découvert، je m'en sors pas البنات، ما نلقاش حتى واش ناكل، فهمتوا؟ C'est pour ça خاصني البنات نخلص، اني في 2 mois de retard وراني داخله في التال درك، خاصني نخلصهم، sinon البنات ما يعطيونيش دار اخرى، فهمتوا؟ Du moment que ما خلصتش الكريدي تاع الدار هذيا ما يعطيونيش دار اخرى، فهمتوا؟ Donc وكون نبقى 3 mois ما نخلصش ال loyer تاعي راهم يخرجوني من الدار وما يلتوش بيا، وهذه الناس كل تعرف انا في l'Europe. Donc حنايا في الشتاء الناس ما يخرجوش parce que يقولك il fait froid، بصح في الصيف يهزولك ال bagages تاعك ويخرجوك يقولك ماناش لاتين بيك، فهمت؟ Donc انا ال problème تاعي c'est pour ça وليت نخدم في الشخشوخه، وان شاء الله راح نولي نخدم حوايج اخرين. Là pour l'instant ال four تاعي je sais pas pourquoi ما يحبش يمشي لي من تحت، خاصني نشوف واحد يخدمه لي ولا نشري four اخر باش نولي نخدم بنات مقرود تاعنا داك تاع الشرق. Pourquoi pas ندير quantité كبيرة كالعراس ولا حاجة كيما هكا. اديل merci merci، الله يخلف عليك. ندير رفيس القسنطيني هذاك، نعرف ندير شخشوخه تاع البساكره، نعرف يعني ندير حوايج بزاف، voilà. Donc نخدم على روحي، الخدمة ما فيهاش عيب. انا je me suis trompée، قلت لكم على شخشوخه c'est pas 7 اورو البنات، c'est 14 اورو، وليت تحب تدي plus انا نحسب لها 13 euros tout simplement، وراني خدام على روحي. اللي حب يعاونني يعاوني الله في سبيل الله، انا نخلي لكم ال RIB تاعي à la fin، وهي مش قضية كبيرة البنات، c'est قضية تاع 1600 euros tout simplement. هادي je m'en sors de la merde. هذيك النهار المراة كتر خيرها خصتني النواظر تاعي، درك تانك ها je me trouve la facture تاع électricité تانك وكلش ولا غالي بنات، زادوا في كلش. هذيك شوفوا الطماطم هذيك الصغيرة اللي كنا نشريوها في ليدال، هذيك كنا نشريوها 49 سنتيم، ثلاث بايتك صغار، درك ولينا نشريوها، لا ما نطلعكش، درك ولينا نشريوها presque 4 euros ال paquet cigarettes ولا 12 اورو، زادوا في كلش، دوبلاو. ياسين قلت لك ما نطلعكش، ولينا يعني نخلصوا كلش plus، كلش plus. Donc البنات خاصني نسرزق على روحي، انا خاصني faut que je bouge على روحي. Donc نتوما كي تشريو شخشوخه ailleurs تشريوها 14 euros vous êtes contents، mais كي تشريو شخشوخه من عندي انا تجي وتقول لك c'est cher وما نعرفش هو. Non non c'est pas cher، c'est le prix تاعها، c'est comme ça tout simplement. الناس يبيعوا فيها كيما هكا، انا تاني كنبيعها كيما هكا. انا حطيتها 7 euros parce que je savais pas، ما نعرفش. بصح شوفوا البنات الكيلو تاع la semoule il fait 2,90 euros, hein, presque 3 euros, on va dire 3 euros. زيد التعب تاعي نبلها نعجنها. زيد الغاز تاعي، حق الغاز تاعي يمشي بال électricité. زيد تشخشيخ، نعمل خبزه، خمسة خبزات، انايا نبقى نشخشخ فيهم pendant 5 heures وانا نشخشخ، راني نشخشخ شخشوخه تاع الفرن، فهمتوا؟ C'est le loyer، c'est le loyer. باش البنات نخرج من الدار هذيا خاصني نخلص le loyer، خاصني نكون à jour باش يعطيوني un autre appartement plus petit. وهذه الناس كل معروفه. اللي يهضروا لي على vaisselle، la vaisselle البنات نخليها l'appartement الاخرى الجديدة باش ندير la vaisselle. ما يقدروش يديروا لي في عام واحد deux fois la vaisselle، فهمتوا البنات؟ وراك عن بالكم les lois ils ont changé، c'est pas كيما بكري. mais la vaisselle مرة في العام البنات، وانا ما عنديش اولاد صغار البنات باش يعاونوني l'État، فهمتوا؟ مش كيما وحده عندها اولاد صغار وهي عندها الحق في الكريدي، عندها الحق في التعاوين، plein de choses et tout droit. mais انا j'ai pas le droit زياد هادم كل اللي قاعدين تهضروا لي عليهم. donc انا j'oblige personne يشري من عندي. اللي حب يعاوني الله في سبيل الله، وراني قاعدة نخدم بعرق جبيني، ما فيها والو. راكم تشريو من عندي ولا تشريو عند la boucherie ولا تشريو من عند هذيك ولا عند شي اللي تحبوا نتوما، دبروا راسكم. المهم انا خدامه على روحي. دوك انا ندورها شخشوخه ناعمه، رفيس تاع العرايس، احنا نخدم حوايج بزاف. L'apparemment، c'est quoi l'apparemment pour l'autre؟ Apparemment، pourquoi tu demandes pas pour l'autre؟ Je connais que je demande alors que tu n'as pas de dette sur l'autre. J'en ai des dettes sur cet appartement. Il faut que je paye cet appartement pour que je prenne un autre appartement. Pour qu'il me donne un autre appartement، il faut que je sois à jour هنايا في l'appartement هذيا. هضرت معاهم déjà البنات، قالك du moment t'as pas payé هنايا، donc tu peux pas، on peut pas نعطيوك، خاصك تصولدي الكريدي تاعك باش نعطيوك un autre appartement plus petit. Parce que سميلة، سلام حبيبه، parce que نبقى كيما هكا tous les mois قاعدة نطلب كيما هكا، je m'en sors pas، c'est pas une solution. Oui، tu demandes un vaisselle. Je peux pas demander une vaisselle، ma chérie، pour deux appartements. Je demande vaisselle juste pour un appartement، tout simplement. Pas زوز، ma chérie. وعندي découvert aussi. Découvert، راح ندوموندي فيه la vaisselle. La vaisselle، ما يعطيوكش la vaisselle pour découvert، non. هذا الشيء اللي نقول لكم، c'est tout. Alors هذوك تاع les commentaires qui sont méchants، oui، مش شخشوخة 14 euros، mais ça va pas، non، on peut pas acheter. Allez-y، روحوا قولوا l'État، قولوا لها pourquoi زادوا لكم في كلش. لا، زادوا لكم في l'électricité، زادوا لكم في الماكله، زادوا لكم في الدخان، زادوا لكم في كلش، كلش زادوا فيه، كلش زادوا فيه. علاه انا ما نبيعش كيما قاعدين يبيعوا الناس الاخرين؟ Voilà، je demande pas. Après، tout doucement، tout doucement، tout doucement، نولي نعمل حوايج بزاف، حوايج بزاف، pourquoi pas. سلام سلام كل سلام. C'est le prix 14 euros partout. Maram، oui, 14 euros، c'est partout. انا je savais pas، كي حطيت 7 euros، après قلت لهم non، parce que البنات خرج طلعوا معايا قاعدين يبيعوا في الشخشوخه، قلت لك c'est quoi ça؟ mais ça va pas، non؟ ولاو قاعدين يضحكوا عليا. جيت نشوف، c'est vrai، عندهم حق، كلش طلع. C'est la vérité، c'est la vérité. انا قلت لهم تديو كيما نقولوا 2 كيلو، 3 كيلو، 4 كيلو، نحسب لكم 13 اورو. عندي حق، نديروها في الدار خير. Bah oui. Et je vais نطور البنات، je vais نطور، je vais نعمل حوايج بزاف، حوايج بزاف. Même نخدم مقرود العراس، رفيس العراس، je vais faire plein de choses et tout. Je vais pas نقعد كيما هكا، c'est tout. C'est quoi que tu coupes tous les jours comme ça؟ C'est la شخشوخة، ma chérie. باش نهز روحي. ادال ميرسي، الله يخلف عليك، merci merci ادال. Oui, c'est le prix. Voilà, tout le monde قالك c'est le prix. انا جيت نحط une annonce انا في تيك توك، كل قاعدين. بصح اي المراه قالت لي حنجي ندير لك 4 kilos tout à l'heure، ان شاء الله تجي. حسبت لها 13 اورو الكيلو، راح تدي 4 كيلو. Voilà البنات، c'est tout. هذا الشيء اللي خرجت باش نقول لكم، c'est tout. واني نستنى شويه البنات باش نكملوا لها الكيلو تاعها، مازال 300 غرام باش نوجدهم لها، comme ça نروح. واحد المراه مسكينه نعرفها، elle est âgée البنات وما عندهاش شكون يقضي لها. De temps en temps هيك نروح، يعطيك الصحة والصحة، merci beaucoup. De temps en temps مسكينة نروح نعاونها هكا في ال ménage شوية ولا نطيب لها كاش ماكلة تاعنا تاع عرب. عندها وحدة تجي تعاونها tout ça. صح البنات هكا عن بالكم ما يعرفوش يطيبوا الماكلة تاعنا، des fois تسخف على شخشوخة، des fois على شوربة، des fois على مسمن، des fois حوايج كيما هكا. تقول لي نروح انا ندير لها البنات وكلش. درك كيما اليوم elle a besoin de شويه غرونوبل، elle a besoin de البنات نروح نقضي لها مسكينه parce que ما عندهاش شكون يقضي لها. Donc قلت نكمل انا شخشوخه هذه 300 غرام اللي بقات pour المرا، من بعد تجي تديها ونروح نقضي لها. Pourquoi pas tu coupes pas avec le couteau, tu gagnes. J'aime pas البنات، انا je préfère نخدم خدمه هيك مليحه، كيما خدمه هيك مليحه كيما تاع بكري، كيما نخدم ليا انا نخدم للناس. Voilà, j'aime pas تاع ال couteau هذيك تجيني c'est pas ça. هذه البنات كي تاكلوها vraiment شخشوخه شخشوخه تاع الصح البنات، ال goût تاع الصح، صح تاع اليدين احسن. Oui. ديري les gants. والله jamais حنا من بكري حنا نخدمو شخشوخه ما نخدموهاش ب les gants. Je peux pas تخدم شخشوخه ب les gants ويديا tout le temps مغسولين، وراني انسانه نظيفه، فهمت؟ Donc les gants on n'a pas besoin. نخدمو juste تلم شعرك باش ما يطيحش الشعر في الشخشوخه tout simplement كي تعجنها كلش. وانا كي نكملها كلش نصيرها بالصيار باش يهبط كش ما كاين semoule ولا حاجه تهبط، ومن بعد نوزنها في الميزان. اني فيلميت لكم كيفاه. Ongles coupés, cheveux attachés, rien à dire. Merci beaucoup ma chérie. J'attache toujours mes cheveux نحطو. Les ongles تاعي toujours propres البنات, ils sont coupés. Voilà. C'est tout hein. Je fais attention. خلاص. شحال كيلو؟ البنات 14 اورو، ولي تدي من عندي 2 كيلو 3 كيلو 4 كيلو نحسب لها 13 euros. Merci ma chérie, merci لورا. Oui, je fais la شخشوخة, oui. Oui ma chérie تاعنا تاع الشرق تاع الضوافر، oui. وربي يسهل على كل واحد، اي وحده تحب تسرزق هنايا تعمل اي حاجه تعرف تخدمها. Plus tard البنات نلقى مع من نخدم، نلقى مع من واحد نخدم. Par exemple واحد يليفري شخشوخه طيبه، نزيد نولي تانك ندير شخشوخه تانك طيبه البنات. تبيع غير في غرونوبل. Pour l'instant je vends juste sur Grenoble. ومن بعد البنات نشوف كيفاه. ازو merci merci ادل ميرسي عاد ميرسي ربي يحفظك. ومن بعد البنات نشوف مع la poste كيفاه ندير باش نولي نبعد. تاتا ça va والله ça va ربي يعاونك. ميرسي البنات ميرسي ربي يحفظكم. نشوف كيفاه parce que البنات كي تبعتو شخشوخه خاصكم تخلصوا عليها. Moi je peux pas بوبو ميرسي الله يخلف عليك. ميرسي خويا merci. Je peux pas نزيد نخلص عليها هكاك، الا كنت تخلصوا عليها نتوما oui mais je peux pas نخلص عليها البنات، ça va me coûter trop cher. T'es d'où de Grenoble exactement? 48. Viens en privé. Je suis pas loin de Grand Place. S'il te plaît, Hiba, tu peux me montrer le résultat de l'assiette, s'il te plaît. Oui, y a pas de souci, ma chérie. هاي البنات باش نعطيلكم، راني حطيتها في congèle. هاي البنات موزونة مخدومة مليح مصيرة، ها هي واجدة في ال congèle وكلش. نحطها تيبس هكا واحد 2 jours ولا 3 jours هكا، واللي تحبها fraîche تبقى fraîche de façon بنات. تفوروها juste تفويره واحدة c'est tout، ديروا لها la sauce وديروا لها juste شوية زيت هكا البنات، تفوروها فورة واحدة الاولى c'est tout، ومن بعد تهزوا juste une cuillère هكا البنات، ومن بعد ديروها في la sauce عادي normal، وطيب لكم tout de suite، طيب لكم فحله. Merci beaucoup، ربي يحفظك. Fait maison، oui، fait maison. المهم كاع اللي يحب شخشوخه في غرونوبل il vient en privé البنات et tout ça، y a pas de souci. Après à la commande البنات، des fois يكونوا les commandes بزاف et tout ça، 3 jours 2 jours نوجد لكم بنات. يعني البنات والله نبات نشخشخ في الليل، ما نرقدش بزاف، حتى انا عيني هيك نولي هاك باش نرقد و obligé البنات. قال لك شاقي، برافو نصيره، merci beaucoup. قال لك شاقي ولا محتاج، خصنا البنات نخدمو شوية على روحنا وخلاص. ربي يعاونك، merci beaucoup، ان شاء الله، ميرسي. واللي يعرف اي حاجة يخدمها البنات على هذا، ونشريو على بعضنا وخلاص. وحده دير الكاطو، ربي يعاونك اختي، merci beaucoup، ربي يحفظك. اللي دير الكاطو نشريو من عندها. لولا bonjour ma chérie. واللي دير اي حاجة نشريو من عندها، ولا اللي تعرف اي حاجة دير البنات. اللي تعود وحده تكون خدامه ما تقدرش دير الحوايج هذوم البنات، elle a pas le temps، elle a pas le temps باش دير. لولا bonjour mon cœur، comment tu vas حبي؟ دنيا عيب يعاوك، كاين يعاونوهم سهله. ايوا كل واحد وزهرو، كاين يعاونوه كاين اللي ما يعاونوش. شوفي شخشوخه avec le سيار، non non، انا نحب هديه تاعنا تاع بكري البنات، تاع السيار البنات، تجيني هيك فيها الواحد la semoule هكا بزاف et tout ça، ما تجينيش كيما هادي البنات، هادي c'est autre chose. شاقي ولا محتاج، bien sûr شاقي ولا محتاج ياسمين. بدي نوض شوية كي نشد بان على روحو، شي اللي يعرف يخدمو et puis c'est tout. السلام عليكم ma sœur، pourquoi tu m'as bloqué hier؟ Je t'ai rien fait. والله je savais pas، moi je savais pas. Je savais pas pourquoi، ما علاباليش. Je sais pas ce qui s'est passé. Hein. Dina, merci pour ta réponse. De rien, ma chérie. السلام عليكم. السلام عليكم ma sœur. بنات نكمل juste 300 غرام vite fait باش نروح نقضي الحاجة هذيك مسكينة، مرا كبيرة ما تقدرش، خاصني نروح نعمل حسنات aussi. حتى انا شربة لاس، merci merci، الله يخلف عليك. حتى انا كي نكبر et tout نلقى شكون يعاونني تانك، راني كبيرة ومازلت نزيد نكبر تانكو، وربي يكبرنا في طاعته ان شاء الله، والخير مليح عن بالكم. ربي يحفظك ma sœur، merci beaucoup، merci beaucoup، ان شاء الله. Oui، الخير مليح، اعملوا الخير ما تندموش عليه البنات. Adèle, elle a compris, c'est pas grave. C'est bien، oui، c'est bien، c'est bien. لعبنا كامل، حط يديه في حجر وقاعد، il fait rien du tout. Non، انا beaucoup de choses à faire، عندي ال ménage تاعي à faire وعندي je m'occupe de ولدي و j'ai plein de choses à faire. كواغطي، شوف كواغيط، عرمة تاع كواغيط. Mais bon، شوفي الوقت الشخشوخة، وقت الخدمة تاعي، وقت الطياب تاعي، وقت الكواغط، ووقت الخرجة، ووقت القضيان، وقت recette تاع الشخشوخة تلقاها sur ma chaîne YouTube مكة ديمان. On arrête jamais، on arrête jamais، ma chérie. كي كبرتي لقيتي خدمة. انا بديت بكري الخدمة، انا بديتها بكري الخدمة. انا 22 ans كنت نضرب في الملايين، لكن ما بالكش 22 ans كان عندي حانوت وكنت نخدم في les marchés وكان كلش يا عزرين. كنت ندخلها 1000 اورو ا 1500 اورو في النهار à l'époque. دركا طاحت بيا، mais الحمد لله، الحمد لله. غير نقول لكم الصحة، الصحة هي كلش، الصحة هي كل شيء البنات. ربي يعطينا صحتنا برك والدراري، و le reste يجي tout doucement. مش حاجة grave كي يجي عن بالكم، مش حاجة يعني grave grave. Je m'en sors، نلم هادوك الدراهم هادوكا، je m'en sors، نحاول ننقل دار اخرى ونعود نعرف نخلص، كيفاه نخلص ال loyer تاعي وكيفاه نصرف pour الماكله، parce que عاد كلشي غالي. والحمد لله je vais m'en sortir de la merde et tout، ما نقعدش في la merde toute ma vie. Mais du moment ربي يعطيك الصحة إن شاء الله، إن شاء الله ربي يعطينا الصحة إن شاء الله. Mais si je fais rien du tout، je bouge pas، mais.